هي الصوت اللي حملت لبنان لكل أنحاء العالم، هي كانت فخر لإلنا. هاي أول أغنية أردنية أنا غنيتها. أسمر خفيفي الروح بلحظة رماني، حكيته باسمه يا يمي وما حكاني. مسؤولي بالإذاعة الأردنية يجوا يطلبوا بدهم ياخدوا هالإنسان اللي غنت هالأغنية. قلت له تمحل يا زين يا رامين بسهل عين. لا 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 ما بعرفها هاي أبدا، بحياتي ما فكرت هيك. بين الجناين محلى حسنه جماله.